عمرك سألت نفسك ايه العوامل اللي بتزود الشخير؟ الشخير ده صوت بيحصل أثناء النوم نتيجة ذبذبة للأنسجة اللي موجودة في مجرى التنفس العلوي. نتيجة وجود ضيق في مجرى التنفس، الضيق ده ممكن يكون له أسباب عامة زي السمنة المفرطة، التدخين، كسل الغدة الدرقية، وارتجاع المريء. وفي أسباب موضوعية 80% منها بسبب ارتخاء سقف الحلق والبلعوم. كل مشكلة من دول وليها حلها، وبنقدر نحدد السبب والعلاج المناسب من خلال الكشف المبدئي، ونشوف لو الأسباب العامة مش موجودة بنبدأ ندور على الأسباب الموضوعية، وبعدها نعمل دراسة النوم ونحدد هل محتاج علاج بالأدوية أو تدخل جراحي بالكوبليشن في أول عيادة متخصصة في جراحات الشخير وانقطاع التنفس أثناء النوم في مصر والشرق الأوسط، دكتور أحمد ياسين بهجت.